This dua has 100 segments, and each segment contains 10 names of the Almighty Allah, with the exception of segment 55, which has 11 names. Altogether, this sacred dua has 1001 names of Allah Tabaraka wa Ta'ala. After each segment, recite Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khallisna minan nari ya Rab. Glory be to you, there is no God but you. Help, help, protect us from the fire, O Lord. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika ya fa'ilu ya ja'il ya qabilu ya kamil ya fasilu ya basil ya adilu ya ghalib ya talibu ya bahir. يا من أنعم بطولب يا من أكرم بجودب يا من جاد بلطفب يا من تعزز بقدرتب يا من قدر بحكمتب يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بعلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه سبحانك يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصور في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل الملائكة رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا
يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا بيت يا صمد يا سرمد يا خير معروف عرف يا أفضل معبود عبد يا أجل مشكور شكر يا أعز مذكور ذكر يا أعلى محمود حمد يا أقدم موجود سلب يا أرفع موصوف وصف يا أكبر مقصود قصد يا أكرم مسؤول سئل يا أشرف محبوب علم سبحانك يا يا حبيب الباكين يا سيد المتوكلين يا هادي المذلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مفزع الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك يا يا من على فقهب يا من ملك فغدب يا من بطن فخبب يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تحويه الفكر يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا الله اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ
یا زارع یا باذخ، یا فارج یا فاتح، یا کاشف یا ضامن، یا آمر یا ناهی. یا من لا یعلم الغیب الا هو، یا من لا یصرف السوء الا هو، یا من لا یخلق الخلق الا هو، یا من لا یغفر الذنب الا هو، یا من لا یتم النعمة الا هو، یا من لا یقلب القلوب الا هو، یا من لا یدبر الامر الا هو، یا من لا ينزل الغیث الا هو، یا من لا یبسط الرزق الا هو، یا من لا یحیی الموتى الا هو.